بعض مسؤول برضه مسؤولية، والكلمة مسؤولية، والبتكتبها مسؤولية. فبالمنطلق ده نحن مستعدين نتعاون. صحفيين المعتقلين انا بكون حاسه انا اطلع قرار هسه نبلغ صلاح قوش اذا عنده يفكوا لكم الليلة. احنا عايزين نعمل دستور متفقين عليه اهل السودان يعبر عن اجماع اهل السودان، ما دستور حق المؤتمر الوطني ولا حق الحكومة، حق اجماع اهل السودان. الى ذلك.